اختياراتي مدمرة حياتي يا عيني. اختياراتك مدمرة ومهببة حياتك، يا خيبتك يا خيبتك يا خيبتك. كل ما ترتبطي بحد يكرتك على قفاكي ويطلع توكسيك وتفضلي تقرفينا وتغني هي حياتي مغناطيس لناس غريبة ليه، احب اقولك ان مش حياتك اللي مغناطيس، دي خيبتك هي اللي مغناطيس. ولو كل مرة بترتبطي بحد ويعمل فيكي نفس المقلب ويسيبك تعيطي ويطلع توكسيك، تعالي لي بقى اما اقولك اللي بيحصل معاكي انتي بالذات كده، بس على شرط في الاول تعملي لي لايك وفولو، ما تبقيش توكسيك انت كمان. بتختاري الناس الغلط وتحبيهم ترجعي تعيطي يا خايبه، يبقى تعالي لي بقى عشان افهمك ايه اللي بيخليكي كل مره تكرري نفس الغلطه وتقعي في نفس النوع من الرجاله. اسباب كتير بتخليكي تختاري الشخص الغلط، اولها انك شخصيه خايبه وبتنخدعي بالمظهر. ايشي بقى خدي بعض المميزات، ده شكله حلو، ده وسيم، ده بودي بيلدينج، ده عنده عربية آخر موديل، لابس سلسلة فضة شكلها شيك، دقنه شكلها حلو، ده صوته جميل شبه تمورة، ده أمور زي أحمد عز ونينينينيني ونينينينينو. وبتنسي تركزي في الشخصية أصلا، يا خيبتك. أحب أقولك وأطمنك بقى إن الشخصية التوكسيك دي هي اللي هتلبسيها طول عمرك. واحب اقولك ان الشكل كده كده بيتغير وكلهم بيبقوا نفس الاسطمبه، بيقرعوا ويبقوا بكرش بعد الجواز. واحيانا تانية بتبصي على اللي شخصيته مليانه كلام حلو ودلع ويشبعك حنيه في اول العلاقه، وتيجي بقى يا اختي يا عيني عليكي اول ما تحبيه تلاقيه اتغير 180 درجه، عصبيه واهمال وبهدله وقله قيمه. وعشان انت خايبه وعلى نيتك ما بتبقيش عارفه انه بيديلك الكلمتين الحلوين دول اول العلاقه عشان يجرجر. وساعات بتبقي عايزه تتعرفي على راجل لمجرد بس انك عايزه ترتبطي دلوقتي، سد خانه يعني، وعشان انت السنجل الوحيد في وسط الشله فبرضه بتدخلي علاقه توكسيك وبتتهد على نافوخك. وفي الحاله دي بقى يا حبيبتي بترجعي سنجل، بس سنجل كومبو، واخده على قفاكي ومجروحه مشاعرك ومتبهدله ومتنكده. ليه يا حبيبتي ليه يا عينيا، ما كنا قاعدين من الاول سناجل بكرامتنا. وعشان انت دايما اختياراتك مهببه ممكن ترجعي تحبي وترتبطي تاني بواحد توكسيك للمره المليون، او من الفراغ العاطفي اللي عندك تقرري ترجعي للاكس اللي اصلا كان مطلع عينك ومكرهك في صنف الرجاله، فهوب دبل كيك، يتعدل اسبوع ويطلع عينك اسبوع، وترجع ريما لعادتها القديمه وتبكل نفس العلقه اللي فاتت، وتخرجي يا حبه عين امك من العلاقه دي متبهدله ومتشخرمه. يا حبيبتي ما انا قلتلك الاكس غير قابل للفيكس. وفي بعض الأحيان بيبقى اختيارك للراجل طالع من رغبتك إنك عايزة ترتبطي براجل شيك يعيشك في مستوى مادي كويس ويسكنك في التجمع، فبتشوفي أي حد مستواه المادي عالي وعينيك تزغلل وهوب يلا نبدأ في ريليشن شيب، ونفضل نقولك يا بنتي يا حبيبتي انتوا مش شبه بعض، يا بنت انتي مش بتحبيه، انتي بس عينك مزغللة عليه، وهو ممكن يكون بيحبك بس مش قوي، عشان كده ده اختيار ممكن يخلي حياتك تنهار. وليه يا حبيبتي من أولها كده علاقة يا ماما يعني توافق بين الاتنين، حب، اهتمام، مستوى اجتماعي واحد، بعد كده وفاق وارتباط. هتيجي تقولي لي يا بسبوسه ما الفلوس مهمه، ما انكرش ان العوامل الماديه المهمه بس مش هي الاساس. وانتوا قولوا لي بقى ايه هي اختياراتكم اللي دمرت حياتكم في الكومنتات، يمكن كومنتاتكم دي تنقذ بنت او اتنين او 10 وما يبقاش خيبتها بجد. وتابعيني انا بسنت النبراوي عشان تشوفي خيبتي وخيبتك يا خيبتك.